السلام عليكم يا عم سامح. هو احنا بننقل بس الفريزر وجينا نشغله بعد كده، مفيش كهرباء، مش شغال. واحنا بندور وراه لقينا السلكة ديت في المكان ده سايبة كده زي ما هي كده، متقشرة اهيت وسايبة. مش عارفين دي مكانها فين. هل مثلا مكان القطعة ديت المسمار ده حط في المسمار ده، ولا مكان القطعة ديت اللي في حتة هنا هي برضو تلبيسها هنا، وهي برضو في الحتة ديت كده سايبة هنا اهيت موجودة في المكان ده. نركبها في أنهي جزء فيهم؟ شكرا يا باشا.